السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم صحاباتي الغزالات الفنات المهمات والخوت والخواتات. اهلا بكم ومرحبا بكم في قناة انا امي القاسميه في البادية. وهنا خارجه انا والزوج ديالي الحمد لله. كلشي كيدوز وكيبقى غلافوت. المهم الدنيا كلها مشاكل، حتى شي واحد اللي ما عندوش شي مشاكل. المهم حبابي في الله، انا فرحانة اليوم خرجني الزوج ديالي نمشيو نشريو الحوت من مهديه، وقال لي يلا نمشيو نشريو الحوت. واليوم الحد كيكون الحوت موجود، وكيكون حتى واحد ال marché اللي كاين تما في مهديه كبير، وكاينه البلاصة المرسى في كاين الحوت وكاينه في كيقليو الحوت. وقال لي يلا نمشيو نشريو الحوت، وصراحة الله وقلت لي صافي OK نمشيو. ايوا اختي خارجه نشريو الحوت. المهم حبيبتي الا وصلتي حتى لهنايا ما تنسايش تدعميني في القناة ديالي، وما تنسايش ديري لي واحد ال like، الله يعطيك قصر في الجنة. شكرا لكم بزاف خوتي وحبابي. وهنا كما كتشوفوا الحباب ديالي، هنا بغيت نمنظركم في المنظر الجميل هنا زوين كما كتشوفوا المرسى ديال الحوت. حنا غاديين دابا ال marché ان شاء الله، وتشوفوا معايا الاثمنه وتشوفوا شحال ديال الحوت، وشوفوا السوق كي داير، وشوفوا ال marché. وان شاء الله باذن الله كنتمنى لكم bon week-end ان شاء الله. نتوما عارفين الحال، الناس كيخرجوا وليداتهم تيبدلوا الجو. وصراحة انا بغيت نجيب الدار ونقليو الزوج ديالي بحالو الخدمة ديالو نهار الاثنين ان شاء الله الا سهل الله، وغادي نقلي ليه الحوت معاه. وهو غير بوحديتو خصني بغاة مقلي نديه يدي معاه، قال لي يتغدى به ونطيبو حنا منه. شحال السردين؟ 20. قول لي عطيك شي كيلو. شحال ديال الكروفيت؟ كروفيت شحال؟ 120. وعند سميتو شوفي تخليطه 80 درهم اختي، فيها كلشي. 80 درهم فيها كلشي. وال merlan شحال دايرة؟ ال merlan 80. تاكلي هنا ولا دي معاك الدار؟ لا نمشي للدار دابا ناخذ السردين. لا غناخذ السردين. عندنا كبار وشي خويا راني. شريف واش شريف؟ اختي يعطيك الصحة. واخا ماشي مشكل. ديال الطاجين شحال دايرين؟ ديال الطاجين كاين الدرهم، كاين الفواكه الروية، كاين القهوة، كاين القهوة. هذاك شحال داير الدرهم؟ شنو هو؟ هذاك المزوق. كلشي 80 عندك حتى البواج و80. لا باغا شي حوت حر. الحوت طالع الشوف. غالي. وهاد القهوة خصها هو 80. عرفتي السردين ما كاينش بعدا. لا كاين. اللي هي في السويقات حدانا ما كاينش. غالي كاين شي 40. ما كاينش. الحوت طالع شوية بزاف. اخويا شكرا، الله يعاون. شحال؟ خليطه 47 درهم. فيها الميرنا باش تبقوا باجو بغيتي هذيك الراية زوين. نقص شوية. ديري 750. 700 700 عبري. مرحبا بك. 700 باش عبرنا. 700 بزاف، غير 30 درهم بركة عليك. بدي معاك هذيك 100 ريال. ديري 650. تبارك لك، حتى انتم تعاونوا معنا، حتى حنا راه جالسين في الدار. هاد الراية. لا لا الراية راه 1000 ريال الكيلو. حتى هي زيدها في التخليطه. تقرد على اللحمة. لا شوك لا والو. يلا سير انا نشوف التخليطه كدير لي كي دايرة. مرحبا بك خويا، راه فتح لي الميكا ياسين. فتح لي هادي. انا عبر عبره واحدة. شحال ديال السردين؟ السردين 400 لك انت. ديال اليوم ما بايت ما والو. شطون تنبيع وخديتو مع الدري مع صحاب مش معايا، انا تخرجت لقيتكم انا دابا. الميزان ديال. ماشي مشكل يمشي برا. لا دا شي حاجة زعما شي يدي كاع. هي 9 كيلو وافي. لا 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 صافي نقص ليا شوية. شحال 9 كيلو جاو؟ ماشي مشكل. لا لا غير قول لي نص كيلو شحال من عندي. وقول لي شحال جا. كيلو نحيدو من عندي. ما لا لا كيلو ما يجري عليا الراجل. هي 9 كيلو قولي 8 ونص. لا وشحال جاوني 9 كيلو؟ 8 ونص حسبت لك. حيدت لك نص كيلو باب الله. حيد لي خويا ديك الراية. بغيتيهاش؟ ها هو تنشوفها شحال جات. لا حيت انا ما بقاوش عندي هازه معايا فهمتي. هادشي حاجة ماشي مشكل. لا ماشي هكا مشكل، هكا ماشي مشكل. انا خويا عبر لي غير 2 كيلو بركة عليا سمعتيني. نحيد لك الراية وتشوفي شحال في الاخرين. حيت انا حيد بقات عندي الراية انا بقات وعبر عندي الأخرى. هنايا بقات عندي غير راه هنايا شي ديال ميكا 70 درهم صغيرة. باقي عندي انا هنايا. شي ميكا صغيرة. وداك الحوت الاخر رقيق لتحت تما يمكن ياك. ها moyen راه شي ميكا صغيرة. ونشوف قداش تما قصير. غتعبرها كاملة ولا نعبر لك ها النص ديالها؟ لا عبر لي النص ديالها. دير لي 2 كيلو بركة عليا الله يسهل عليك. نديها قياس الله يرحم لك الوالدين. مدينة هو. ما كرهناش ولكن راه مرحبا. الدراري وجالسه غير في الدار ما خدامه ما مرده ما كتبغي انت دير وليدات شوية الحوت وصافي. شو الحوش كي داير؟ ما كرهتش والله الله يسهل عليك. ديري 3 كيلو 3 كيلو ب 105 درهم. لا دير ليها جوج الله يعطيك الرضا الله يسهل عليك. ها اللي بقى عندي طاني الراجل 100 درهم راه هو كيتسناني. ماشي مشكل خذي راحتك. الله يخلي لك الميمه. اللهم امين. تهلا فيا الله يسهل عليك. الله يحفظك وربي يسهل عليك في هذا النهار الكريم. كنت انا خدامه ندي ما عندك هادشي كامل ونمشي. عارف اللي كاين. خصكم راه جالسة في الدار. مرحبا. 100 درهم خذي 3 كيلو. ها اللي بقى عندي. ها شريت هذا. عبر شريت السردين. ماشي مشكل ماشي مشكل. هو راه عطاني قال لي جيب السردين راه انا كندير الزبايل. ياك. واخا نقول حتى يعيد براسو كاع ما نهضر معاه. اللي تشهات نفسك تاكل. والله الا هادشي اللي كاين. الله يسهل عليك. اللهم امين. ديما كتكون في هاد البلاصة. ديما أنا. صافي. مرحبا. راه مشينا السويقه ما لقيناش الحوت ما كاينش. حوت قليل. ما لقيناش والو. حوت قليل. قلت لها اجي نمشيو لل marché نمشيو نضرب تما دوره لقينا الحوت. راه جيت من لوفالو من الصياد. 2 كيلو تما. صافي. ها انت مسكين باغي توفى معايا. ماشي مشكل. انا راه كنت تقنية داك بحال كل كنقول لك لا غنمشي نجبر معاك وغنمشي معاك. حيت الانسان يدير الثقة. SD بال SD ولا تخسروا الميزان. زيدينا. بارك عليك. زيدينا. بارك عليك الله يسهل عليك. سير بالصحة. الله يخلي لك الميمه في هذا النهار. الله يجعل ربي يسهل عليك. الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم الدراري. شكرا. غنضرب دورة هنايا عاد غنرجع. وكما كتشوفوا بديت معكم فيديو عفوي من marché ديتكم معايا. انسان دائما يشطر على راسو ويعرف كيفاش يدبر حاله، يعني انسان تدبير البيت يعرف كيفاش يدبرو. المهم ديت 100 درهم جبت 20 درهم بها كيلو ديال السردين وجبت 60 درهم ديال التخليطه. وهنا كنت انني وفرت على راسي واحد 20 درهم يا اختي بزاف الحاجات ما ندير بهم. وهنايا كما كتشوفوا بغيت نمنظر معكم نمنظركم معايا المنظر الجميل هنايا في مهديه. صراحة مهديه معروفة بالحوت ومعروفة بال marché ديالها في ال week-end السبت والحد كتكون عامرة بزاف، حيت كيجيو الناس من الرباط، كيجيو الناس من بزاف المناطق اللي ما فيهاش الحوت، تيجيو ليها الناس من مكناس، من فاس، يعني حيت هي قريبه لهم على الرباط كيجيو حتى الناس الرباطيين تيجيو ليها حيت زوينة وحيت ثمن زوين وثمن مناسب وكاين الرخاء. صراحة الله. المهم انا صراحة كنت غناخذ غير السردين، ما كنتش عواله انا نهائيا انني غناخذ التخليطه. راكم سمعتوا في ال marché لداخل التخليطه دايرة 80 درهم، يعني هو خلا ليا الولد ب 30 درهم. الكيلو، يعني خديت 2 كيلو ب 60 درهم. وهنا كنت انني خديت تقريبا شي 4 انواع ديال الحوت، سردين، ميرلا، ال sole، فيها البواجو. المهم قدرت انني نوفر على راسي بدلا انني نمشي نشري ب 1600 كيلو، يعني خديت 2 كيلو راه متوفرة وبزاف عاد. وراجلي قال لي والله الا انت تبارك الله عليك، قال لي شطيري مع راساتك. ايوا قلت ليه الوقت علماتنا والزمان علمنا، والمراة مسكينه ما كتكونش خدامه في الدار ديما كتقتصد، ديما كتدبر لحالها، وديما كتضرب بزاف الحسابات الحويجات. وان شاء الله يا ربي علاش لا، ربي يقويني وان شاء الله هاد القناة حتى هي نولي نتخلص منها ونشد منها فلوس ونبقى نشري، وحتى انا ما نبقاش نتشطر. حيت المراة ملي كتكون خدامه تيكون عندها الفلوس، كتكون يعني كتكون كتشري الحاجة، وتا هذاك مسكين اللي ما عندوش حتى هو كتعاوني معاه، وداك الولد مسكين تعاون معايا الله يسهل عليه، وباغي مسكين يخدم وباغي يعاون راسو. كيعجبوني الشباب اللي كيخدموا وتيجيبوها من فم السبع، الحمد لله. ماشي كلشي زعما كاين اللي كيبغيها باردة، الحمد لله كاين الشباب اللي كيخدموا تيضربوا تمام. والحمد لله. كما كتشوفوا الغزالات دابا الحوت ديالنا طاب، هانتو كيجا غزال وجا فن، يعني الانسان يعرف كيفاش غير يتشور التوال هو كلشي، واخا تكون حاجة بسيطة. المهم الحوت اللي كنت شريت متخلط، البواجو، الميرلا، ال sole، هنا السردين، السردينات، هنا درت شوية الفلافل قليتها، ودرت شوية السردين وشوية الميرلو وشوية ال sole. ان شاء الله كلشي غادي نحطو لكم، وكنتمنىكم ديروا like وال partage للقناة المتواضعة. وشكرا لكم بزاف والله يخليكم، وكنتمنىكم اي واحد شاف هذا la vidéo هذا بارطاجيو كتاكل وجا زوين غادي نخليكم ولا مذاقا. ودرت هنايا ان شاء الله كاين شوية بزاف الحوايج زوينين ان شاء الله غادي ديالو قطعته مربعات. شكرا لكم على التتبع، شكرا على like، شكرا على المشاهدة، وان شاء الله باذن الله والمليحه كما قلت لكم غادي هكاك بلا ما اي حاجة. يعني غادي نقول لكم وكنتمنىكم ديروا like وال partage مع الأحباب والاصدقاء. شكرا لكم يا اغلى متابعين ومتابعات، لولا ما تكونوا نتوما ما نكون انا هنا. شكرا للتشجيع ديالكم ليا، شكرا لحبكم ليا، وغادي نقول لكم مح عليكم والى فيديو الجاي ان شاء الله.